لحقنا الوقت، انا نظن في رايي الشخصي انه لازم يجب الخروج على نوفمبر. C'est bon, la légitimité révolutionnaire، داروا الثورة وحنا كنا ولا زلنا، c'est bon، داروا الثوره، الله يبارك، كنا جينا في بلاصتهم بالك درناها خير. Donc la légitimité révolutionnaire مليحة ماشي مليحه، il faut sortir de ça. La première république كانت فيها عفايس وما فيهاش. Maintenant, il faut avoir une nouvelle légitimité. خلاص، لازم نخرجوا من هذا الجيل هذا ونقدروا on peut s'inspirer de toutes les autres nations اللي لحقوا الوقت وين la légitimité هذيك تاع les anciens combattants ولات خلاص. اخويا مجاهد، الله يسهل، درت الثورة ومن بعد يلا c'est quoi اليوم بعد après tout؟ على هذا كنت نقول انا يجب نخرجوا على نوفمبر، لانه حتى نوفمبر مستغل من طرف سي التيار السياسي، خاطش فيه كلمة واحدة يتكلم عن المبادئ الاسلاميه، قال لك حبوا يديروا شريعه. Donc c'est pour ça لازم نخرجوا من الدغماتيه. هذا هو الاهم، لانه المرحلة القادمة عندنا de nouveaux leaders، de nouvelles personnes اللي فاهمين السياسه، والشعب الجزائري كاع راهو يتكلم في السياسه. فاذا الوقت اللي يمر بهذه الطريقة من دون لعب ورقة التصعيد في صالحنا. هذا ما يمنعش، ونختم عليها، انه نفكر في طرق اخرى، un peu plus d'innovation pour prendre au dépourvu le régime. ربما المراديه ولا طاقاره ولا حاجة واحدة اخرى، لما لا؟ لكن parce que الصحراء في طاقاره هكا هما اللي يحكموا. Assassinez Matoub, les martyrs du printemps noir. العيبة دايم هتهضر راسيني بسنين قبايلين. ثلاثة معليش. أين خدمة ديك مورت القبايل؟